نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. بك مرة أخرى فرحتي الشعب المغربي في مباريات سابقة، أكيد الجميع فخور باللي قدمته. شنو كان ناقص اليوم للمنتخب المغربي؟ فوالا يمكن ماشي لا بريسيون باسكو الدراري دخلوا مزيان، كانوا باغيين يديروا شي حاجه اللي كبيره بالحق. لو تخيو نيفو باش توصل لا فينال، لي بتي ديتاي ماركاو دغيا خليناهم يدخلوا في الماتش. شفتي زلقتي ومشاو يماركيو في الكره الاوليه ديالهم، حطت لهم الثقه. سي لي بتي ديتاي. ابخي رجعنا في الماتش حق ضيعنا بزاف كوري في بروميير ميطون، الحمد لله ما شجلوش الثاني. دوزيام ميطون دخلنا باش نمشيو نشجعوا، درنا تري بون دوزيام ميطون، وشفتي لا موندغ ايرور اللي درنا ماركاو الثاني. سي لي بتي ديتاي، عندهم اللاعبين القدام اللي بوالو يقدروا يماركيو. احنا جاونا بزاف د فرص وما سجلناش، وهذا لو نيفو. غنتعلموا من هذا الشيء، تعلمنا بزاف في هذه لا كومبيتيسيون اللي مهم. اون با دو ريغري باسكو حطينا الماكسيموم. بديتي البطولة كلها بأربعة ديال المدافعين، اليوم لعبتي بثلاثة، واش ممكن تشرح لنا السبب؟ لا، السبب علاش كنا باغيين نبلوكيو امبابي وديمبيلي، عندهم لا فيتيس. بدينا مزيان، اون بليس كان عندنا غنم السيس مبليسي، كنا باغيين يكون مرتاح في لاكس. في الاخر مره كدير دي شوا اللي جاسوم كومبليتمون بحال من الاول. اللي مهم هي ماشي لا تاكتيك اليوم، هي ليتا ديسبري كان مزيان، حطينا الماكسيموم، يا با دو ريغري افوار. بون كوراج، ميرسي بوكو، شكرا. اهلا بكم من جديد. معنا حارس المنتخب المغربي ياسين بونو. اهلا بك ياسين. للاسف الرحله تنتهي هنا، لكن قدمتم كل شيء في هذه البطوله، صنعتم تاريخ جديد. ماذا يمكن ان تقول عن هذه المباراه التي لم تكن سهله؟ كاينش شي مقابله ما كانش سهله ضد واحد المنتخب اللي يعني عارف كيدير في الملعب. ف يعني درنا مقابله في مستوى كبير، كانوا عندنا فرص. يعني الدراري حطوا كاع داكشي اللي عندهم، كنبغي نشكرهم. هادشي اللي كاين، كره هي هادي، الواحد دابا يريكوبيري باش يواجه باقا مقابله باش نفوزوا بها ان شاء الله، وكنظن تكون مهم. الجميع شاهد ما قدمه المنتخب المغربي في هذه البطوله الاستثنائيه. هل ستناقشون المباراه المقبله امام كرواتيا بنفس الحماس والروح القتاليه؟ هذا المنتخب يعني لا بغى يبقى غادي بهذا المستوى ديما، فلا بدا خصو يواجه كاع المقابلات بجديه، والمقابله الجايه تكون مهمه لينا باش نوريو. كلمه قصيره لهذا الجمهور الذي ساندكم منذ بدايه البطوله. كنبغيو نشكروا كاع الجماهير، فصراحه حسينا بالتشجيعات ديالهم، بالسند ديالهم، وكنتمناو يعني في لي زيشونس جايين نفرحوهم ان شاء الله. كل التوفيق ان شاء الله، شكرا جزيلا. خلنا اقول لك اليوم اعتقد ان كل عربي فرحان بما قدم المنتخب المغربي وبما قدمته بكل تاكيد في هذه البطوله، وما في حد زعلان بكل تاكيد من حتى خساره امام منتخب فرنسا. لا اولا الحمد لله على الوجه المشرف اللي دار به المنتخب الوطني منذ بدايه ديال هذه البطوله. الحمد لله كيف قلتي، هذا افتخار لنا للشعب ديالنا اولا، والشعب العربي كامل اللي كان السند ديالنا، كذلك الشعب الافريقي اللي كان في دار ديالنا. الحمد لله اليوم حققنا واحد الانجاز اللي يمكن لنا اننا نفتخروا به السنوات الجايه، لا مع عائلاتنا لا مع الشعب ديالنا. كنتمنى كنا ناويين على اننا نحققوا لهم واحد تاهل تاريخي للنهائي ولما لا الفوز باللقب. الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. اليوم انتهت الرحله ديالنا امام منتخب اللي كبير، منتخب صعيب، منتخب بطل العالم. الحاجه الوحيده اللي يمكن لنا اننا نفتخروا بها هي اننا قدمنا كل ما عندنا، كل ما عندنا تضحية الواجب الوطني. الحمد لله كنظن بان الكل شافنا هذه المقابله وحنا فخورين بهذا الجمهور الكبير. مباراة المركز الثالث اعتقد انها اليوم باتت مهمة وايضا مطلب وطني اليوم، اعتقد بالنسبة لكم فرصة عظيمة. اكيد نتمنى ان شاء الله على اننا ناخذوا هذا اليومين نرتاحوا مزيان ونستعدوا لهذه المباراة المهمة بالنسبة لنا حنا كلاعبين ولا بالنسبة للشعب المغربي. نتمنى اننا نحققوا فيها الفوز ونظفروا بميدالية الفضة النحاسية ان شاء الله. مركز ثالث. شكرا.